Et les personnes âgées ne sont pas épargnées. Personnellement, je suis témoin, j'en suis victime en plusieurs reprises, la dernière fois le 5 du mois courant, lors d'une manifestation pacifique que nous avons organisée comme acte de solidarité avec notre collègue Sultana Khaya, qui se trouve sous assignation à domicile depuis un an. Elle fait l'objet au quotidien à la répression et à la violence, y compris sexuelle. La maison de sa famille a été saccagée. السلام عليكم، اشنبتكم؟ اشطاري الا الخير من ذاكين؟ كيف نتوما؟ كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ومن الحامدين الشاكرين. وشعارنا الخالد دائما الله الوطن الملك والصحراء مغربيه. المهم احبابي، كنتمنى لكم الخير، كنتمنى لكم الهنا، كنتمنى لكم الصحه، كنتمنى لكم كل حاجة بغيتوها وتمنيتوها، كنتمنى لكم راحة البال، كنتمنى لكم القناعه، كنتمنى الانسان تكون عنده واحد القناعه. المهم احبابي، الله يسترنا والله يعطينا كل حاجة بغيناها وتمنيناها يا رب العالمين. الله يخلينا ملكنا والله يطول لنا في عمره، ودعواتنا مع المنتخب الوطني اليوم، الله يعطينا شي فرحه اللي احنا بغيناها. المهم احبابي، سمعتوا، يعني هي مسكينه راه ضحية و victime وشهيده، ومشاو وما خلاوهاش تمشي تجبع على سلطانه. والمهم نتوما كتعرفوا ديك الرباعه. دابا حنا خاصكم تعرفوا واحد الحاجة المغاربه، ماشي كنهضر على العصابة ولا كنهضر بصفة عامة. وصلنا لواحد الزمن يعني كلشي كيتباع، كلشي كتباع، الخاوه كيتباع، الدم، تبيع والديك، تبيع الوطن ديالك، تبيع كلمتك، تبيع كل حاجة تباع. يعني كل حاجة لها ثمن. اعطي هاك كما كان كيخرجوا يضربوك في اي حاجه. المهم انت ما تراعيش لوالو، الو الو الو، حتى الدين حتى هو يقدروا يبدلوه من اجل المصلحة. هذا هو الزمن اللي احنا فيه دابا، زمن كيخوف، زمن غير دعوا بالسلامة. والناس طيبين والناس اللي ما كيتباعوا ما كيتشراو ولا واحد العملة نادرة خوتي، والله العظيم. ما عمرك يجد عليك شي واحد كيقول لك انا وانا وانا، كلهم من اجل المصلحة. ما كاين حتى حاجة اللي كيضرب على والو. كلشي اللي عنده شي حقد، شي كراهية وشي مرض نفسي كيخرج يضرب في كلشي، حيت هو مع ما طلع يعني كلشي اللي شد كذلك، يعني كلشي من اجل المصالح. فهمتوا؟ هذا الشيء اللي كاين. يعني بحال كتشوفوا هاد العصابات وهاد الخونة، سواء كانوا منا سواء ماشي منا، اللي كيخرجوا كيضربوا في المملكة المغربية وفي المقدسات وفي الامن، راه شادين كلشي، شاد كلشي. تفضح، شي تفضح فيديو، شي كيشم الفلوس، شي خرج قال لك انا صافي من مشات ميركل انا بغيت نقابل ولادي، شي خرجت عندها دار كتكريها ب 50 اورو الساعة ولا الليلة ولا الله اعلم. المهم احبابي، يعني الناس دايرين مصالح. عائشة رجب الله قالت لك سلطانه حمقى، راه انا اللي حمقى، انا اللي خاصني العقل. ما سلطانه راه دايرة هبل تربح، طالعه لديك السطح ونازلة ماشي على هكاك، ضامنه مستقبلها، عندها دار في اسبانيا، عندها compte في البنكه. اما مينيتو حيدر كاع هذيك خلاص، هذيك مشاريعها صافي سالات، كتمشي في الطوموبيل ديالها بخير وعلى خير في العيون. امها جاتها الشرطة المغربية حتى للدار صايبت لها la carte. ايوا وهي راه هي كتشعل العوافي وكتجلس طوموبيلها كتفرج يعني. وقالت لك راه دايرة خارجه في حقوق الانسان ودارت اهانه للشرطة المغربية وتهضرت معاها بكل احترام الشرطه. وتحية للشرطة ونقولوا تحية للشرطة المغربية اللي هضرت معاها بكل احترام، ومازال هي دارت اهانه لشرطي، شرطي حضر باش يدير الطريق لان سداتها. شكون هادي؟ واش كتكون اللي خارجه ليا في اليوم العالمي لحقوق الانسان كتضرب في المملكة المغربية؟ فهمتوا احبابي؟ يعني كل شيء الكذوب، كل شيء. عصابة الصناديل كلهم شادين ومن غيرهم حتى هما شادين. هادشي اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو. كل شيء كيضرب على الجيب ديالو. خارجين قال لك في اليوم العالمي لحقوق الانسان، بدل ما تكلموا على هاد الناس هادو، باش ما تكلموا على هاد العزايز اللي قاعدين في البرد وفي الشتاء وفي الكريس، ما عندهم ما عندهم دواء، اللي هما زاد لا اقلية، راه كاينين شي وحدين ما عندهم حتى شي علاقة بينا. فهمتوا؟ تتكلموا على دوك الناس وتقولوا له خاصنا نجبروا لهم حل لانهم عياو دوك الناس. تهضروا على الناس في السجون، في سجن الرشيد، تهضروا الناس في الرملة اللي مردومه ما كاينين غير عظامها، تهضروا على دوك الاطفال اللي كتقتل، تهضروا لدوك الشيوخ اللي كيقدموهم وكيقول لهم سيروا تستشهدوا في العسكر. خارجين الوطن، الشهاده، الوطن، في جنيف في الشتاء في القرص وفي الثلج. وخليتوها حتى الليل، حتى يعني ظلام الحال، خرجتو كي الشياطين. فما شكون متريسكم؟ متريسكم الوطواط ديال باريس ولد الليلي، ومتريسكم واحد تاني، والشي التاني كله علايات. جايبين فما واحد النصرانية حتى هي خاصها كاس ديال القهوة غير باش توقف لان البرد جمدها. اش كاين من هاد الساقيه؟ واش من ساقيه؟ كلكم نتوما كتلودوا باش تسقاو بمغرفه، كلكم مسقيين بمغرفه واحده، كلكم كتلودوا المصلحة، كلكم اللي ما عندها قواعد خاصها تصايبهم كتضرب عليهم، اللي عندها شي ولد بلا قواعد كتضرب عليه، اللي ما عندها سكنه راه كتضرب عليها. هنا في اوروبا كنهضر، ما كنهضرش انايا على الناس اللي في تندوف، كلكم كتضربوا على مصلحة صافي. اللي ما باغيش كلكم كتحانوا لا تشدوا، لانكم نتوما على تسحبوا خدامين، على نتوما كتسحبوا كاملين هاد العصابة الصنداليسه اللي في اوروبا دايرة بحال المغاربة وبحال غير الجاليات الاخرى اللي في اوروبا. كتنوض مع 5 ديال الصباح كتمشي كتخدم، كيدخلها الليل وكيجيبها الليل، لان دابا كتعرفوا الناس اللي في اوروبا راه ولا الليل كيطيح مع 4:30 العشية، يعني الناس كتخرج مسكينه في الظلام وكتدخل من الظلام. تحية للناس اوروبا اللي كيخدموا بالعرق الجبين ديالهم، فهمتوا؟ هادو راه ما كيتسناو، هادو راه ما كيخدموش هما. وتقولي شي وحده كتهز على كتافها وتخدم، ابدا، كلشي بغاها ساهله غير بالفم، كلهم كيبيعوا ويشريو وكيبينوا دوك التصاور وكيبيعوهم باش يشدوا شوية د الفلوس. كلهم هادو اللي كنتكلم عليهم انا خارجين قال لك دايرين مظاهره في اليوم العالمي، سميتكم رجاله جايبين كيهضروا على قديم الزيك، هادو كاملين دايرين جرائم، هادوك كاتلين شرطات مغربية وتمثلت بالجثه ديالهم، هادوك عمرهم ما يتنسى لهم هذيك الجريمة اللي داروا. خارجين قال لك تكدموا عليهم، وين هي تصويرة فيصل كناريا؟ ولا ما هو منكم؟ هذاك حيدتوه. ايوا جايبين سليطينه، سليطينه راه ضامنه مستقبلها، سليطينه راه عندها دار ومفرشه وكتكريها. الله اكبر، شتو اخوتي فين وصلنا، شتو فين وصلنا حبابي، شتو هاد الناس فين وصلت. خارجين في اليوم العالمي كيقلبوا على باش يتكلموا على الحق، جالسين كيتكلموا ليا على الكذوب، واللي قاري ليا جوج حروف بشي لغة جالس كيتكلم ليا بها. راه ما بقات في اللغة، بقات في الحق، بقات في الحقيقة. كلكم كذابات. سلطانه شابعه في بوجدور وحاميها، هذوك اللي مشادين تصاورهم وبارطاجيهم في الفيسبوك، هذيك الشرطة، هذوك راه كاين الناس بغاو خاصهم وسام من عندي انا. هذوك الدراري ماشي تشوهوا بالصورة ديالهم وتعلقوهم وتقولوا عنهم مجرمين، بالعكس هذوك راه حاضين سليطينه فما من بزاف. شحال من واحد حلف فيها قال لي يدخل عليها يبطها فما. بلاتي نكمل لكم الفيديو من بعد، سمحوا لي. المهم احبابي، هادشي اللي بغيت نقول لكم، بغيت نقول لكم بان هذوك الناس اللي مبارطاجين عصابة الصندال تنصورهم كتقول بانهم داروا فعل السلطانه، هذوك راهم حاميين سلطانه. هذيك راهي سلطانه تشبحت عليهم، هذيك راهي سلطانه نعلت لهم الوالدين، هذيك راهي سلطانه دفلت عليهم، ماشي هما اللي تعداو عليها، هذوك راه حاميينها. هذيك هي الحقيقة اللي خاصهم يعرفوا الناس، حامينها. مش شحال من واحد قال لها حلف فيها وقال غادي يدخل عليها فما، وراهي الكاميرات نيت داروا شحال من فيديو على شحال من واحد كيتحلف عليها، فهمتوا؟ هذوك بزاف عليكم باش تبارطاجيو التصاور ديالهم، هذوك احرار عليكم، هذوك يجلسوا في الشمس مساكين كتضرب فيهم للراس وهما حاضين لكم السليطينه ديالكم. هذه هي حقوق الانسان، هذا هو الفرق بيننا وبينكم، هذا هو الفرق بين المملكة المغربية وبين العصابة. يا عصابة الصناديل، يلي واكلين الخبز وناكرينو، يلي شابعين من عندنا، يلي توكلوا وتخلصوا من الدولة المغربية وكتنكروها. ولكن ما تنساو راهم رجال الله الصالحين، ما تنساو بان عندنا فم، واللي كيخوننا دائما كتجي فيه، وان الله يمهل ولا يهمل. اعطاتكم، فتحت لكم ابواب، دارت لكم ياسر وكتنكروه، واللي كلا منا وشبع كيخرج وكينكرو. هذه هي الحقيقة حبابي، وهذه حقيقة عصابة الصناديل في اليوم العالمي لحقوق الإنسان. يعني كل شيء كذوب وكل شيء من أجل مصلحة، وكلها كيضرب على جيبو، كيضرب على مصلحته، ما كايناش حتى حقيقة، وكلها ضامن مستقبله. والضحية هما الناس اللي ما عندهم لا حول ولا قوة. هادشي اللي كاين حبابي. يعني اللي بغى الحقيقة يقول الحقيقة، يقول يديرها فعل وقول، ماشي يدير الزواق ودير الميكا. هما راهم دايرين التنافس بيناتهم. يعني سلطانه حيدت شوية الشهرة المينة حيدر، يعني ما تلمسول عليها حد. داكشي اللي قامت في هذه المدة الاخيرة بدات تبين بانها واقفة مع سلطانه، بغات تجيها، بغات تزورها، راهي كمظلومه، يعني باش تبين عنها واقفة معاها، وهي راه ما تقد عليها، وحده فيهم ما تقد على الثانية. كلهم هادو البقاق ديال بليزار، واحد ما يقد على ثاني، كلها باغي الشهرة ليه وحده. فهمتوا؟ هادشي راه كاين تتفاصل مع طرف، كلها كيبغي، فهمتوا؟ راكم عارفين بلا ما نبين لكم احبابي، هادشي راه موجود في كامل، ماشي غير عندهم هما. المهم احبابي هادشي اللي كاين، وهادشي اللي بغيت نقول لكم في الفيديو. لا حول ولا قوة الا بالله. هذه الحقيقة اللي خاصهم يعرفوا. يعني مينة حيدر خارجه كتقول بانها هي، وهي راه العكس، هي اللي دارت. شنو هذا الشيء اللي واقع عندي؟ هادشي التبقبيق، انا غادي نخرج نشوف شنو واقع عندي. المهم ولا مشتي يمكن هادي.